السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فلوكينج. اليوم مع فيديو جديد سأريكم فيه بعض المؤثرات الصوتية التي ستحتاجها لمونتاج. هي مجموعة من المؤثرات الصوتية التي يمكن أن تحتاجها في المونتاج، سأتركها أسفل الفيديو كما ترون. هذا التأثير أو تأثيرات أخرى، أصوات الرعب، هناك العديد من التأثيرات. صوت تكسير الزجاج، هذا الصوت أيضا معروف. هذا الصوت طلقات نارية، صرصور الليل، كثير من الأصوات الأخرى، وهناك أصوات كثيرة. هذا أيضا. المهم ستجد كل هذه الأشياء أسفل الفيديو. قبل ما تنهي الفيديو لا تنسى وضع لايك واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس، والسلام عليكم.